ايه الاخبار يا شباب؟ عاملين ايه؟ اتمنى ان انتوا تكونوا كلكم دايما بصحه وبخير وبسعاده يا رب. طبعا الفيديو المنتظر والدراما كلها تحصل هنا في البعثات، وخاصه في تصريح السفر. اللي ما يعرفش، انا قصتي مع تصريح السفر هي قصه طويله عريضه، وانا حكيت جزء منها في البودكاست اللي فات. لو ما شفتوش ارجعوا له. في نفس الوقت برضه حكيته برضه في فيديو قبل كده، كان العنوان بتاعه 48 ساعة قبل السفر بتاعي، وازاي انا مكنتش هسافر على الحركروك. اي حد ليه في البعثات وفاهم فيها فهو طبعا عارف السبب يعني. فالفيديو دوت هيبقى بالظبط ايه هي البعثات وازاي هنتفاداها، او الخبر المهم جدا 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 اللي احنا هنتكلم عنه في الفيديو دوت. فخلونا يلا نبتدي. ايه هي البعثات؟ كلنا عارفين ان انت كشخص عندك جيش، وعدد التجنيد بتاعك اجباري، فالجيش بتأجلك لحد ما تخلص التعليم بتاعك. البعثات هي الجهة المختصة اللي بتكون صلة الوصل ما بين الطالب وما بين الجيش نفسه، وبتقول لهم الطالب دوت مالوش جيش مثلا لحد السنه دي، او مالوش جيش لحد السنه الفلانيه بالتاريخ الفلاني، يعني ما تطلبوش للتجنيد. فالفكره كلها في البعثات ان انت بتتواصل معاهم علشان خاطر تعرف الجيش، او تديله الاوكي، او تديله التاريخ، تقول له ما تطلبش من الطالب دوت التجنيد بتاعه حاليا، او اسمح له بالسفر، عديه من المطار، لان هو عنده حاجه بيخلصها، مثلا هو بيدرس في الدوله الفلانيه او غيره. هي دي الوظيفه بتاعت البعثات، ان هي بتطلع لك تصريح سفر خاص بالدراسة علشان انت تعرف تسافر للدولة اللي انت عايز تدرس فيها. ليه السفر في البعثات صعب؟ او ليه عموما تصريح السفر صعب؟ لان تصريح السفر دايما من المتطلبات بتاعته هو محتاج اثبات قيد في الجامعة. ده طبعا يرجع التاريخ بتاعها، لان البعثات عموما انت كان ممكن يجيلك تصريح سفر بمجرد ما يكون معاك القبول الجامعي. خلونا بس ايه نوضح في الفرق فعلا ما بين الحاجتين دول، لان الموضوع مهم. القبول الجامعي اول ما تقدم على الجامعه بتبعت لك قبول، لكن انت محتاج تكتفي او توفي شروط الجامعه علشان خاطر يجي لك قيد من الجامعه ان انت خلاص طالب مقيد في الجامعه ديت. فالنقطه دي مهمه جدا. فكان قبل كده في البعثات بتاخد القبول الجامعي بتاعك وخلاص يطلع لك تصريح السفر وانتهى الموضوع. انت بتسافر، بتأجل الجيش بتاعك وبتسافر تصريح السفر بتاع البعثات، اللي هو انت طالب دارس في الخارج، انتهى الموضوع. طبعا كان في ناس مثلا بيبقوا قاعدين في مصر كان بيجيبوا قبولات من جامعات في روسيا او في غيره، وكانوا بياخدوا القبول بتاعهم، او كانوا بياخدوا قصدي التأجيل بتاع الجيش بتاعهم وهم في مصر. فطبعا يعني الموضوع ده اتعرف، والبعثات عرفت الموضوع ده، فقالوا لا احنا محتاجين القيد بتاعك. لان دايما في 90% من الحالات بيكون شروط القيد متطلب انك تكون في البلد. فكان بقى الصعوبة كلها بتيجي هنا. صعوبة البعثات، انت علشان تطلع من مصر لازم البعثات تديك التصريح، وعلشان تاخد التصريح من البعثات لازم انت تكون بره مصر. فانت في دايره مغلقه، اللي هو طيب تمام، انا لازم ابقى في الجامعه هناك في المانيا علشان خاطر اجيب التصريح بتاع السفر، بس في نفس الوقت علشان ابقى في الجامعه في المانيا لازم تصريح السفر يطلع. الموضوع عامل زي انت علشان تقدم على شغلانه تشتغل لازم خبره، بس عشان الخبره لازم تشتغل. فنفس بالظبط الموضوع دوت. طيب صعوبه المانيا كانت بتيجي فين؟ صعوبة ألمانيا علشان أنت تطلع قيد من الجامعة لازم تأمين صحي تبع البلد. طبعا لو أنت تحت ال30 سنة بيطلع لك تأمين صحي الحكومي. أي تأمين صحي عموما لازم أنت تكون في البلد نفسها عشان خاطر يطلع لك التأمين الصحي. والتأمين الصحي ده بتاخده بتديه للجامعة، مع طبعا الورق التانية اللي الجامعة بتكون عايزاه زي الفيزا أو كل الكلام دوت، وفي الآخر بيطلع لك القيد بتاعك. تأمين صحي لازم برضو تكون في ألمانيا، فمش هتعرف برضو تطلع القيد اللي هيطلعك من البلد لحد ما تكون في البلد نفسها. تمام. فجه هنا خدمة مهمة جدا جدا جدا، ألا وهي خدمة فينتيبا بتاعة التأمين الصحي. برضو اللي شاف البودكاست اللي في الأخير اللي نزل قبل الفيديو دوت على طول هيلاقي إن أنا كنت مع صديق أحمد أنديل كان قايل حرفيا في الفيديو إن هو سافر بسبب فينتيبا علشان خاطر اشترى التأمين الصحي من فينتيبا. والتأمين الصحي ده بيبقى تأمين صحي حكومي، والتأمين الصحي دوت عادي جدا تقدر تقدم بيه او تقدر تبعته للجامعة، والجامعة تقدر تطلع لك القيد اللي انت اخيرا تعرف تقدم بيه على البعثات. فدي كانت خدمة مهمة جدا. وانا يعني حبيت ان انا اطلع اعرفكم عليها لان الموضوع مهم جدا في موضوع البعثات. فاللي ما يعرفش هيلاقي اللينك تحت بتاع فينتيبا، ادخلوا عليه هتفهموا الفكرة كلها بتاعت التأمين الصحي. وفي نفس الوقت بمناسبة فينتيبا، انا كنت معاهم من فترة قصيرة، كنت في فرانكفورت، رحت زرتهم هناك، رحت اتكلمت معاهم،
وصورنا بودكاست لذيذ. وان شاء الله الفيديو اللي جاي اللي هينزل هيبقى الفلوج بتاع فرانكفورت، وهتشوفوا كل حاجة يعني ان شاء الله. وفي نفس الوقت هتشوفوني وانا هناك بعمل جولة بسيطة، وان انا هناك يعني كنت موجود والاجواء هناك عاملة ازاي. وفي مفاجآت كبيرة جدا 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 ان شاء الله جاية في الطريق هتنفعكم كلكم، واي حد بيتفرج على الفيديو دوت هيستفاد منها ان شاء الله. طيب البعثات علشان تقدم عليها انت تحتاج منك كذا ورقة. هيحتاج منك رقم 1 الباسبور بتاعك اللي احنا اتكلمنا عليه في سلسلة السفر، وهيحتاج منك البطاقة ومصدر التمويل. مصدر التمويل هنا لو انت في ألمانيا مسافر حساب البنك المغلق، في الورقة بتاعت حساب البنك المغلق. لو ضامن مالي، ورقة الضامن المالي. الورقة المطلوبة منك في السفارة او اللي انت قدمتها في السفارة وجالك عن طريقها الفيزا، هي نفس الورقة بتاعت مصدر التمويل اللي انت هتديها للبعثات. وصورة شهادة الميلاد، وشهادة الميلاد تبقى جديدة لان بيبقى فيها الرقم الثلاثي بتاع التجنيد في اخر شهادة الميلاد تحت. وهتحتاج القيد الجامعي بتاعك، وده اللي احنا اتكلمنا فيه في اول الفيديو، وهو ده تقريبا اهم حاجة. لان كل ورقة من اللي فاتت دول افتراضا انت دلوقتي حالا ماشي في خطوة البعثات، فده معناها ان انت الف مبروك الفيزا طلعت لك، فده كده معناها ان انت الورق ده كله بالفعل معاك، انما الكود الجامعي لسه مش معاك. وده اللي خلانا نركز على الموضوع دوت. المهم انت جهزت كل اوراقك ديت، هتخليها كلها بصيغه PDF. هتدخل على موقع البعثات، هتلاقوا لينك تحت ان شاء الله في الديسكربشن. هتفتحوا الموقع، تعملوا اكونت عادي جدا، هتسجلوا بالميل وبرقم التليفون. رقم التليفون لازم يبقى بتاعكم، والميل لازم يبقى بتاعكم. مفيش حاجه اسمها تستخدم ميل ما هوش بتاعك في اي حاجه انا شرحتها لحد دلوقتي حالا. وانا شرحت في الفيديوهات اللي فاتت مدى اهميه الموضوع دوت. انت ممكن يجي لك قبول جامعي، ممكن يجي لك اي حاجه مهمه جدا وما توصلكش لانك استخدمت ميل ما هوش بتاعك. فلازم الحاجه ديت، عارف ان هي معلومه بسيطه وكان تكون بديهيه، بس معلش الحاجه دي مهمه جدا. حاجه برضو مهمه لازم تعرفوا عنها، وانت بتقدم في البعثات لازم تكون انت بالفعل سحبت القيد بتاعك من الجامعه بتاعتك في مصر. لان الجامعه بتاعتك في مصر هي بالفعل بتاجلك الجيش لحد ما تخلص دراسه، فما ينفعش الجهتين ياجلوا لك الجيش بتوعك. فلازم جهه واحده بس اللي تاجل الجيش. لو الجهه الواحده اللي تاجل الجيش هي الجامعه اللي في المانيا، فخلاص كده انت محتاج تسحب ملفك من الجامعه اللي في مصر. ما ينفعش يبقى عندك قيدين في جامعتين مختلفين وفي نفس الوقت تكون انت بتقدم على البعثات. فدي نقطة مهمة جدا، يا ريت تخلوا بالكم منها. خطوات البعثات خطوات بسيطة، الموقع بتاعهم بسيط، ممكن برضو تدخلوا تشوفوا فعلا ان هو بس كل حاجة هي مباشرة وهي دايركت على طول. هتعمل الاكونت بتاعك، هيجي لك الحاجة على الميل كود التفعيل، هتفعل الاكونت بتاع البعثات وهتعبي كل خانة. هو بيبقى حاطط لك انا الخانة بتاعت الباسبور، هترفع فيها ملف الباسبور كل الكلام دوت. وبعد ما انت تخلص هما بيبتدوا ياخدوا الاجراءات بتاعتهم. ما تستعجلش، هما بياخدوا مثلا اجراءات في حوالي 3 اسابيع حاجه في الحدود ديت، يعني على حسب برضه الاجازات بتاعتنا في مصر او غيره. وبعدهم هما بيخلصوا هتلاقي دايما هما باعتين لك في الميل يقول لك ان احنا وصلنا للخطوه دي او هكذا، او مثلا انت خلاص مطلوب انك تجي لنا تسلم لنا الورق بنفسك ومعاهم فلوس على الفيزا او الكارته بتاعتك، لانهم ما عندوش بيقبلوا كاش. تروح هناك وتدفع الفلوس او غيره، وبيبقى انت كده خلصت موضوع البعثات. الموضوع مفيش فيه اي صعوبة، مفيش فيه اي مشاكل غير بس الكود الجامعي وحاجة بسيطة جدا، الا وهي انت تحتاج انك تحول فلوس لحاجة اسمها المركز الثقافي المصري في برلين. برضه هسيب الموقع بتاعه تحت. كل اللي انت هتعمله انت تحول لهم فلوس وتحط فيه الرقم بتاعك او رقم الطالب بتاعك او حاجة ان هي تثبت ان الفلوس دي جاية من جهتك انت. الموضوع مش صعب لان انت بكل بساطة هتاخد اثبات التحويل دوت، هتنزله وهتحطه في نفس الملف بتاع الكود الجامعي. يعني ملف الكود الجامعي هو مش ملف الكود الجامعي لوحده، هو ملف الكود الجامعي في نفس الوقت معاه الريسيت او مع الفاتورة بتاعة تحويل الفلوس. مجرد ان انت يكون معاك فاتورة تحويل الفلوس والكود الجامعي في نفس الملف بترفعه في خانة الكود الجامعي. فعلا الموضوع بتاع البعثات بسيط جدا، ما تخليش حد يعقده، ما تخليش حد يقولك ان الموضوع اصعب من ما هو فيه. هو حرفيا الفيديو قصير بسبب الموضوع دوت، قد ما هو بسيط ومفيش فيه صعوبة، وكل حاجة هي يعني على الموقع متيسرة ومتبسطة جدا يعني. هي بس كانت بتبقى الصعوبة كلها في الكود الجامعي. وده طبعا اللي كان بيخلينا ناخد خطوات يعني غير احترافية خالص اقدر اقول، لان انا شخصيا اللي اشوف الفيديو بتاعي يعني الخلاصة بتاعته هو ان انا سافرت عن طريق حاجة اسمها تصريح سفر سياحي. ودي مخاطرة بشعة جدا، لان انا ممكن بعد كل الخطوات ديت اروح المطار يقول لي مش مسموح لك السفر. يعني تخيل انت معاك الفيزا على الجواز، حسابك البنك المغلق محطوط، كل حاجة خلاص، يعني انت بس يعني اركب الطيارة بس كده، يعني حتى التذكرة موجودة. لو اركب الطيارة وبس كده انتهى الموضوع، وما تعرفش تركب الطيارة اصلا عشان خاطر تصريح السفر بتاعك هو سياحي.
انا شخصيا اخدت الخطوه ديت، و يعني كانت مخاطره ملهاش لازمه، لان انا توقفت في المطار، واللي اتفرج على البودكاست هيعرف القصه كامله. وما كانش الموضوع لطيف خالص، وكان ممكن الراجل يقول لي روح البيت، وكان هيبقى من حقه، وهيبقى الموضوع قانوني جدا وانا ماليش حق الاعتراض. لكن وقتها انا ما كنتش عارف ان في خدمه زي كده موجوده، فانا حبيت اشيرها معاكم. عموما الموقع بتاع فينتيب هتلاقوه تحت، هتلاقوا فيه كمان جايد او دليل شامل في الخطوات بتاعه السفر، وهتلاقوا فيه العروض بتاعتهم، سواء كان من حساب البنك المغلق او التأمين الصحي، او برضو السيم كارد بتاعة التليفون. لان ديت برضو قصة تانية، ودي ان شاء الله هنتكلم عليها في الفيديو بتاع تعمل ايه اول ما تيجي المانيا. ده هيبقى فيديو دردشة بحت، احكي لكم فيه عن اول اسبوع انا جيت فيه هنا، وقد ايه كان اسبوع سيء، سيء جدا يعني، وتعملوا ايه علشان خاطر تتفادوا كل الموضوع دوت. ف يعني انت لازم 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 تكون عامل سبسكرايب علشان خاطر تتابع كل اللي جاي دوت. اللي جاي كبير جدا جدا، وان شاء الله الفيديوهات كلها متحضرة، فعلى طول هي هتنزل مباشرة بعد الفيديو دوت ان شاء الله. فلحد فيديو جاي، السلام عليكم.